بسم الله الرحمن الرحيم. هيدا عش الحسون البيض اول، هلا هون عم صوره هو بيض بعدني. تدريجيا بخليكم تتعلموا، ان شاء الله يكون مبين. لحظة شوي لأنه الكاميرا صعب تجيبه. هيون مبينين البيضات تحت. هات نشوف إذا فينا من هون فخوات. لنعلي شوي من هون. كمان مش مبين، كمان مش مبين. هلا هيك بينوا. ننزل بعد في اخوات واحد. ايوه هيهم بينوا. بنزيح شوي لهون على الفخوات. هيهم، اللهم صل على النبي. 5 بيضات هول. بعدلهم 3 ايام بفقسوا. خلينا نشوف بعد 3 ايام شو بصير، ونحن عم نصور تدريجيا. فينا نوقف الكاميرا. 1 2 3 4 5. اللهم صل على النبي.